نعم، إذا أهلا بكم. حاليا نحن متواجدون بكلية علوم الإعلام والاتصال، أين تم تنظيم منتدى علمي تحت شعار مآثر عبر وآفاق. اليوم سيتم تكريم 16 طالبا إذا خضعوا لامتحان تحديد المستوى الذي أجراه مركز التعليم المكثف لتدريس اللغة الإنجليزية في كل المستويات. هذا الامتحان الذي عرف مشاركة 375 طالب في تخصص كل من علوم الإعلام والاتصال، وأيضا في تخصص العلوم التجارية والتسيير، يعد تجربة نوعية وأولى من نوعها لتعزيز وتثمين تدريس اللغة الإنجليزية، والتي عرفت ردود أفعال جد إيجابية، إضافة إلى تكريم 4 أساتذة تم تأطيرهم لتدريس اللغة الإنجليزية مستقبلا. نشير بالذكر فقط أن تم مؤخرا وبعد قرار تمديد مواقيت ومواعيد الطلبة، تم فتح كل مرافق الجامعات لتدريس تحديدا طلبة الماستر 1 و2 من الساعة 5:30 مساء إلى غاية الساعة 9:30 ليلا. إذا كل هذا ما لدينا اللحظة. حاليا يتم تكريم الطلبة كما قلنا والأساتذة المتفوقين في اللغة الإنجليزية. هذه التجربة الأولى والنوعية من نوعها. شكرا لكم والعودة إليكم. شكرا لك وحظ موفق لجميع الطلبة.